اليوم عندنا موضوع مهم جدا، وهو موضوع الأدب والطب علاقة تناغمية. كثير من الناس يظنون بأن كلمة الأدب والطب ارتباطهم ببعضهم البعض هذا أمر غير يعني منطقي ولا يعني يتقبله العقل. للوهلة الأولى بالفعل لا تستطيعين ولا تستطيع الجمع بين الأدب والطب في علاقة تناغمية. ولكن أنا أريد أن أتحدث في زاوية مهمة جدا اليوم من خلال عرض مونودرامي ستشاهدونه، وأنا متأكدة بأنكم ستستمتعون فيه، وستظل هذه الشخصية التي ستشاهدونها اليوم راسخة في أذهانكم. لكن قبل أن أبدأ أريد أن أقول شيء بسيط. العنوان حينما دخلتم ربما شاهدتم بوستر يقول يعني تحت عنوان الأدب والطب علاقة تناغمية، كان هناك بوستر يقول المونودراما في الطب النفسي. فكرة الطب النفسي معروفة، وهو التطبيب النفسي لنفسية الإنسان، والمونودراما هو مسرح البطل الواحد، يعني الذي لا يظهر فيه سوى بطل واحد. فالبعض قد يتصور أن هذه قد تكون دعابة، يعني ما معنى أن يكون الأدب أو ما معنى أن تكون المونودراما لها يعني أو وسيلة علاجية في الطب النفسي. أريد أن أبدأ بس بداية بسيطة نسيت أن أقولها، وهي أن بالفعل أشكر في هذا المنبر مؤسسة الكويت للتقدم العلمي اللي يعني دعمت باهتمام هذه الندوة، وكانت قد دعمت مؤتمرا سابقا في العام الماضي في شهر 2 أيضا. أنا طبعا أتمنى لكم اليوم أن يكون يومكم بهيج، وإن كانت الألوان ستكون قاتمة بعد قليل مع وائل زكي، ولكن لا بأس، سترسخ في الذاكرة، قد تجدين شيئا منها في شخصيتك أو في شخصية الآخرين. أنا متأكدة وعلى يقين بأنها ستكون مفيدة. هذه الرحلة معي اليوم ستكون مفيدة. فكرة المونودراما لن نشرحها بالتفصيل ولا أريد أن أتوسع فيها، أريد أن تروها على مستوى تطبيقي. بعدها ستقوم فيكتوريا بالتعليق 5 دقائق، وسأترك فرصة للنقاش البسيط، وأتمنى منكم أنتم كحضور يعني أن تكون عقولكم مفتوحة الآن بكل ملفاتها في الجانب الأيمن والجانب الأيسر. فيعني إذا كانت لديك ملاحظة ولديك ملاحظة أرجو أن لا تتردد في أن تقولها، أو حتى أي تعليق على الأداء، ما الذي لاحظته، ما الفكرة العلاجية الموجودة في النص الذي سيقدم لكم اليوم. أختم بأن أتمنى لكم مشاهدة ممتعة مع يعني دراما سوداوية ربما، ولكني متأكدة ومتيقنة بأنكم ستستمتعون بكل لحظة في هذه الشخصية التي كتبتها، شخصية مونودراما خلف أسوار الجنون. وبعدها طبعا ستصاحبها مقطوعات خواطر كتبتها أيضا تتعلق بهذه الشخصية، وهي بطل مونودراما خلف أسوار الجنون التي سيؤديها الفائز باللقب كما قلنا منشد الرسول، وهو المنشد المغربي أيوب القصومي. أتمنى لكم طيب المشاهدة. قد تغير كل شيء بعد زواجي منها. أصبحت امرأة أخرى غير تلك التي عرفتها من قبل، تنتقدني كثيرا، لا تعجبها سلوكياتي وردود فعلي تجاه الأحداث. إنها تعرف جيدا أنني لا أتقبل نصيحة من أحد، ومع ذلك أفرطت في جرح شعوري الذي يتألم كثيرا بانتقادها لي. حينما نعتتني يوما بالمريض النفسي تجاوزت كثيرا حينما طلبت مني أن أراجع طبيبا نفسيا. كيف جرأت على ذلك؟ كيف؟ ربما أحبت شخصا آخر. قد تكون هذه هي الحقيقة، ولكنها أرادت أن تتخلص مني. أرادت أن تهمني بشيء آخر وأن تضعني في قفص الاتهام وتلبس هي ثوب الضحية.
من قال بأنني مغرور فأنا تمثال مهجور أمامي طريق محظور. من قال بأنني مغرور فأنا تمثال مهجور أمامي طريق محظور. يومي طويل ومرير وغدي مجهول المصير. يقلقني التعب والإرهاق وأنا للموت منساق. يقتلني التعب والإرهاق وأنا للموت منساق. مقهور حتى الأعماق. مقهور حتى الأعماق. وبداخل طفل مسجون خلف أسوار الجنون. وبداخل طفل مسجون خلف أسوار الجنون. خلف أسوار الجنون. كتابات الدكتورة لأنها بتهتم فعلا في كتاباتها بتفاصيل التفاصيل بتاعت الشخصية. يعني بتحس إن هي يعني الشخصية دي كانت متعايشة معاها قبل كده، عارفة تفاصيلها، فده إبداع من الدكتورة صراحة. فبترهقك أنت كممثل أو بتستفزك إنك أنت توصل لأعماق الشخصية، فبتجنن بقى في الطبيعي زي ما أنت شفت. بس فده في بس كان جنون إبداعي جميل. أعتقد الكل يتفق معي. كان جنون إبداعي، صح ولا لا؟ يعني المفروض زوجتك ايضا تسعد بهذا الجنون. ما هي تسعد طبعا. تسعد بس ما يطولش بقى. المهم احنا راح نسمع بعد 5 minutes من فيكتوريا تعليقها على المونودراما. طبعا فيكتوريا she doesn't know Arabic، ما تتكلم عربيه، بس هي شافت الموفمنتس والاكشنز والتقطت الايموشنز بلا شك، فراح تكلمكم في 5 minutes عن انطباعها ورeflections about the monodrama. And just to say something about drama as one of the expressive arts, what we could say is that all of our life is a drama. Every day when we get up, we put on a certain kind of mask. We're different with our friends, we're different with our family, we're different with our parents. And we saw that in this monodrama, that the character was different in different situations. So what does it mean then? If life is a drama, why do we have 20 minutes on the stage? And I think what happens in a monodrama is it's a little bit like a poem or a story that you're actually putting a container around life. So when we walk in the world and we see how beautiful it is, it's all around us. If we're going to take a photograph, it becomes a container. So what Haifa's done in her monodrama is she's put a container around the dramatic aspect of our lives. So what happens in that container? Well, we've got lots of things going on. We've got words, we've got story, and we've also got the body. So in drama, we're always concerned with the verbs. So even though I don't know Arabic, I could see the actor was raging, he was recounting a story, he was remembering. So all those things are happening simultaneously. And obviously, any actor could take a script and do it quite differently. So this was very dramatic. You have this gesture a lot of the time. In Britain, we're much shyer, so possibly our gestures wouldn't be so dramatic. So that's all happening on the stage. And then what's happening to us in the audience? You probably know that drama goes back to ancient Greece. And one of the reasons that the Greeks valued drama
was they thought that when we're watching somebody, we're experiencing those emotions vicariously, so we're living alongside that character. So we might identify. So for example, if the character has difficulties with his marriage, with his parents, we might think, oh, something like that's happened to me, or that's happened to somebody I know. So we're bringing our own active stories into the drama. We might juxtapose. We might think, oh, I don't like the way he did that, or that makes me feel uncomfortable. So we're comparing ourselves with the character that's on the stage. And then also we're bringing our own stories to bear. So when we talk about somebody else's story, you might say, oh, I thought it was really wrong the way he did that. And somebody else might say, oh no, it was quite justified. And that's the therapeutic aspect of monodrama. And then I suppose the other final thing I just wanted to say in this very brief roundup was that what drama tells us is that we're not one thing. And that was very clear with this character, because sometimes he seemed to be quite controlled, and then other times he seemed to be completely out of control. And possibly for all of us, it's not as dramatic as that, but we're different at different times, and putting it into a drama like that and giving it a story and a coherence can really help it make sense. So I work as a poetry therapist, but I'm also a playwright and also a poet. And I think when I'm writing a poem, it's very much about the self, it's internal, it's on the page. When you write a play, it's out there in the world. And one of the essences of a play is that you've always got to have conflict. So it's either conflict between the characters or conflict within the character. Otherwise there isn't drama. So is that enough? For now? I could talk for hours actually. It's a very interesting صراحة سعيد جدا بحضوري للمرة الثانية مع في عمل مسرحي مونودرامي رائع جدا من تأليف وإخراج الدكتورة الأديبة والراقية د.هيفاء السنعوسي التي أكن لها كل الاحترام والتقدير. فهي شرفتني وأعطتني بعض الخواطر الشعرية لكي ألحنها، وشوية كان هذا صعب شوي لأن أصلا المونودراما شوية معقدة وفيها يعني بتدخل في نفسية، يعني تدخل في أشكال يعني متنوعة. اليوم خلصنا عرض المونودراما. صراحة كانت الشخصية حلوة والكلام كان وايد يعني بالنسبة لي صريح. ليش؟ لأنه وايد يعني نفس اللي أنا كنت أفكر فيه، يعني أقوله بيني وبين نفسي بالضبط نفسه قاله، يعني ما زاد ولا نقص. حسيت الشخصية صرت لامستني، والإكسبريشن والإيماءات كانت وايد واضحة يعني، والدور كان وايد حلو، حبيته صراحة. يعني للحين لما نطلع حسيت وايد براحة نفسية، لأنه ما أدري حسيت لامسني حيل وايد يعني. بخصوص العرض المونودراما اللي انعرض، الشخصية عبارة عن عدة شخصيات معقدة. أنا بالنسبة لي شفت إن فيها أمراض نفسية كذا مرض. حسيت إنه ممكن شخصية يكون فيها شيزوفرينيا. حسيت بعدين قلت لا، إن الشخصية ممكن يكون عندها إن انطباع اللي هو يصير إنه مثلا هرمونات السعادة مثلا ضاربة، إنه فجأة يتعصب، فجأة يبتسم، فجأة يعني. فكانت الشخصية معقدة. إلى الآن أنا ما فهمت شنو الشخصية من كثر ما كان أداء، يعني الصراحة أنا بالنسبة لي كانت مبدع. بالمونودراما حسيتها حيل عجيبة، يعني شيء خيالي ودششني فيه، يعني حيل بعيد عن الواقع. دشيت في الخيال، حسيت إن شخصية حيل عجيبة، يعني تمثل الأمراض اللي تكون يعني مكبوتة في الشخص، في الإنسان. عجبني المشهد كتير لأن المشهد بيمثل شخصية الممثل وائل، صراع بينه وبين نفسه. يعني حصلت مشاكل نفسية كتيرة بسبب تعرضه للمواقف والأحداث بينه وبين أهله أيام طفولته، وبعدين تعرض لمشاكل نفسية تانية بسبب حبيبته أو اللي كان بيحبها، وبعدين لما تزوجها تغيرت فحصلت له مشاكل نفسية. فبيواجه دلوقتي صراع بينه وبين نفسه. كل الناس بيكرهوه، كل الناس بيشوفوه إنه شخص سيء أو مجنون أو تفكيره سيء، بس ده بسبب المشاكل اللي هو تعرض لها. المونودراما كانت رائعة. شرحت عن شخصية حسيتها واقعية وبنشوفها بحياتنا كل يوم، بشوفها كتير بين صديقاتي وناس كتير من اللي بعرفهم.
شخصية ذكية وحساسة، صح فيها مشاكل نفسية كتير بس هي موجودة بمجتمعنا ولازم نتعلم شلون نتعامل معها. الكتابة كانت رائعة والتمثيل والإنشاد، الله يعطيكم العافية.